احنا نتواجد في المركز الحضري الصحي الحضري ديال تاونات بحضور السيد والي ديال صاحب جلاله على اقليم تاونات، هو مشكور على الدعم ديالو والمواكبه ديالو. الحمد لله، من خلال هذا المركز، الافتتاح ديال هذا المركز هذا والزيارة ديالو، قمنا كذلك بافتتاح واحد 9 ديال المراكز اخرى عن بعد، واللي غادي تفتح الخدمات ديالها في وجه المواطنات والمواطنين، وداخل هذا في اطار السياسة ديال القرب اللي بغى صاحب جلاله الله ينصرو، في تكريس مفهوم ديال ان الطبيب يمشي يقلب على المريض، ماشي المريض يجي عند الطبيب. وكذلك حتى السبيطار ديال الحومه نعاود نحيوه، لانه هو اقرب من الساكنة على المستشفى. وكذلك الى خدموا هذه المراكز الصحة غادي يخفضوا الضغط اللي كتعيشوا المستشفيات، ولا سيما في المستعجلات. الحلة جديدة يعني عصريه، فيها جميع الخدمات اللي يمكن يحتاج الساكنه، سواء ديال الوقاية او ديال العلاج، كذلك حتى التجهيزات اللي يمكن تخول لهم الصلاحية ديال الطب عن بعد، من نظام معلوماتي جد متطور اللي يخلي كذلك المواطن يستافد من ملف طبي رقمي وفيه جميع المعلومات، يمكن له يدلي بها فيما مشى في الجهة او على المستوى الوطني. وهذا هو الظروف اللي ان شاء الله اللي بغينا الساكنة تخدم فيها في اطار هذه الوظيفة الصحية اللي جاية مع التحفيزات. يعني دابا اليوم الثمار عاد غنبقاو نشوفوها بالتدريج على ما تنزل النصوص التطبيقية ديال القوانين اللي كانت خرجت. ان شاء الله في الاشهر المقبلة او السنة المقبلة ان شاء الله غادي يبان لنا حقيقة الوجه الجديد ديال المنظومة الصحيه. وشكرا لكم.